بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله الذي لا يكشف الشدائد إلا هو، ولا يدفع المكائد إلا هو، وما مراد المشتاقين في الدارين إلا هو، وما مطلوب الواصلين في الكونين إلا هو. العباد كلهم ضعفاء لا قوي إلا هو، والناس كلهم فقراء لا غني إلا هو، لا حافظ ولا ناصر إلا هو، غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو. هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض؟ لا إله إلا هو. ومن يملك السمع والأبصار؟ لا إله إلا هو. ومن يعلم السر والجهر؟ لا إله إلا هو. موسى على الطور حين ناداه قال لا إله إلا هو. يونس في بطن الحوت حين ناداه قال لا إله إلا هو. إبراهيم في النار الحريق حين ناداه قال لا إله إلا هو. يوسف في قعر البير حين ناداه قال لا إله إلا هو. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا شريك له، هو الحي لا إله إلا هو. وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وبارك وسلم. اعلموا أن الدنيا دائرة ولذاتها فانية وطاعاتها باقية وحاصلها فوت وآخرها موت. إخواني بدن ضعيف وزاد قليل وبحر عميق والنار حريق والصراط دقيق والميزان عديل والقيامة قريبة والحاكم رب جليل. يقول آدم صفي الله نفسي نفسي، ويقول نوح نجي الله نفسي نفسي، ويقول إبراهيم خليل الله نفسي نفسي، ويقول إسماعيل ذبيح الله نفسي نفسي، ويقول يوسف صديق الله نفسي نفسي، ويقول داود خليفة الله نفسي نفسي، ويقول موسى كليم الله نفسي نفسي، ويقول عيسى روح الله نفسي نفسي، ويقول رسولنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم أمتي أمتي، ويقول الجبار جل جلاله وعم نواله عبادي عبادي لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم.